داروا لهم داكشي ما عمرهم قراوه، داكشي اللي داروه لهم ما عمرهم قراوه وما دوزوش. حنا كنعرفوا وشي حاجة ما كايناش. حشومه عليهم، واش ولاد الراضه هما اللي نجحوا؟ حشومه عليهم، راه حنا ولاد الشعب، راه حنا الاولين، هذه مسؤولية على هذا. شدوا مستحيل يكون هذا الشيء مسرب. قلت لها راه كاين اللي عندي كاع وقريبين الاخبار داك الشيء وداك التخربيق. قالت لي لا راه مسرب، وراتني بالضبط هذه الامتحان الوطني الموحد للبكالوريا الدورة العادية 2015. هاي كما كتشوف، une fois دخلت كيف رخوا عليا الوراق لقيت هذه كلها كيف ما قريتها في التليفون كيف ما لقيتها. قلت لك هذا البارح مع 8 ديال الليل كيخرجوا فيه في القهوة، واحد من 12 الليل 5 الصباح كيخرج فيه. هادشي هذا انا اللي حطوا لي انا ما قارياش. شنو هي باخطاء؟ شنو هي هذيك يقول لك خارج بحال ما لقيتش؟ انا عمرني ما قريته. داله شنو هي هاد الدالة هادي؟ شنو هو التخربيق هادي؟ شنو المعادلة التفاضليه في ال maths؟ انا عارف المعادلة التفاضليه في ال physique. انا شوفك انا كندير لك وعند استاذ طوب، عرفتي اللي كتطب بلا ما نقول لك الاسم ديالو حقاش لا ما نقولش سميت الاستاذ، استاذ من داك الشيء الرفيع وكنحط داك الشيء صعيب، ما عمرني شفت هادشي. الفلسفة اللي غندوزوها اليوم في العشية، الفلسفة اللي غندوزو اليوم في العشية خرجوها ال sciences عندنا حتى الغدا، خرجنا 12 الاولى ومع 5 غيجيو 12 الاخرين. علاش ما يحترموا الناس؟ علاش واحد يسرب وواحد يخدم واحد مكرفس؟ حنا والدينا خاصنا على فلوسهم كيحيدوا فلوسهم كيخافوا علينا حنا السوايع، وفي الاخر ما نديروا والو. عيب عليهم. في الواتساب هو عندي فيديو، عندي اتصال، عندي كلشي جاي مع 7 ديال العشية، بغيت نخرجو بقيت ماشي في المستوى ديالي. اش قلت للدري صاحبي؟ قلت لي هذا sciences maths ماشي في المستوى ديالي، بدون امتحان. انا كنجيب 20 في ال maths، ياك فاش هاد الامتحان صافي بريت. دراري لا استاذ، الناس هنا ضايعة. البارح في القهوة شفت دراري صحابي كيخرجوا فيه وما باش نخرجوا. علاش؟ كتلقى الدراري كيخرج هادشي ما كاينش اللي يكون عندنا حنا SVT، هادشي ديال sciences maths، هادشي ما كاينش. هادشي sciences maths شنو علاش عمر شي علاش باغيين شي مازال نسافروا هنا؟ دابا ما كايناش دابا. انا كندير السوايع استاذ، انا كندير السوايع فلوس غالية بحال من الفم ديال والديك حد الفلوس باش ندير السوايع. العام كامل خدام على ما باش نجي 20 باغي نجي، العام الثاني عندي جيت ما كايناش. ما يبغينا الله لا عبدوش. ترى بنادم صحاب privé الساعة الاولى كيتحضر على ورقة، الساعة كيخرج، ساعة كيخرج. حنا 3 السوايع حنا حاضرين الزيت على الوراق 3 السوايع. علاش مسافة دابا في السبعة ما دوزناهاش غادي تسربش. ال sciences تا هو تلاح، كلشي تلاح، ما والو بزاف. شوف الامتحان ماشي متناول، كيحطوا لك عدد العقدية، كتجي كتخرج عملية كتعطيك erreur على حسيبه ما كتخرجش كاع شي حاجة. حنا مالنا حرام عليهم والله حتى حرام عليهم، مالهم خارجين السري وصعيب وغنغا مزيان شوية نخرجوه فيه. عيب عار اعاده الامتحان من الرياضيات. اللي عنده الفلوس هو اللي ينجح في هاد البلاد، راه حنا باغيين نحافظوا القانون. الحرية راه ماشي معقول، خصهم يديروا معانا بزاف. مع الصباح ما انت وتحط مع الجوج البارح. قراي ما داكشي معاهم، حشومه عليهم هادشي اللي كيديروا معاهم. باش ياكدوا عليها تجيب l'enveloppe تجيب كيفاش الوطني تسرب البارح. علاش تقول تجي signer هنا باش تاكد باللي هذا راه باقي.